السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم توب اوتوموتو. شكرا بزاف على الوفاء ديالكم المتابعه ديالكم. بطبيعه الحال ما تبخلوش باش تابونا وتفعلوا الجرس، كاين بزاف ديال الجديد. كيف ما طلبتوا لينا نقدموا لكم السيارات اليابانيه. دونك جينا اليوم نقدموا لكم تويوتا ياريس. هاد لا فيرسيون هذه اللي غتكتشفوا معايا دابا، فهي ديناميك بلس اسانس مانويل. من بعد غادي نشرح لكم مزيان الفرق ما بين لا فيرسيون. كيف ما كتلاحظوا معايا، فهاد النسخه الجديده ديال التويوتا جات بتحسينات كبيره صراحه، لا علاقه مع الفيرسيون القديمه. كيف ما كتشوفوا معايا، فولات الاونتري د غام كتجيب دي زيكيبمون اللي هما توب بزاف، بحال لي لاد. كيف ما كتشوفوا معايا لي فو افون مبدلين بزاف، كيعطي عندها واحد لو لوك سبورتيف. دونك تري سبورتيف. فهاد لا كولور، حتى لا كولور بلونش، فهو واحد اللون اللي ميتاليزي، اللي كيلمع. دونك واحد الابيض اللي فريمون جميل بزاف، حتى في الرؤيه ديالو. كيف ما كتلاحظوا معايا لي روتروفيزور فهما الكتريك، جاو مبدلين بزاف، جاو بواحد الهيئه، واحد لو لوك اللي هو جديد بزاف. لي فو افون لي فو اريير دونك مبدلين حتى هما. زعما الصراحه ما عندي ما نقول، انا براسي عجبتني هاد الموديل هذا. مع العلم فانه الموديل ديال اونتري د غام. كيف ما غادي تشوفوا معايا دابا ليكيبمون، الصراحه تويوتا الله يعمر لي هاد الدار. من خلال التجربه ديالي انا، دونك بيرسونيل، تجربه بيرسونيل ديالي وتجربه ديال بزاف الناس، اللي عندك الفيرسيون هيبريد والفيرسيون هذه موتوريزاسيون اسونس مانويل، واعره بزاف. كيف ما كتلاحظوا معايا، فهي كتجيب كاميرا دو ريكول. دونك لا فواتور كلها ليد. كيف ما كتلاحظوا معايا لي جونط ديال السكور فهما جونط 14 البوس. دونك الطوله ديالها صحيحه بزاف، الحديد ديالها صحيح. دونك هانتوما كتشوفوا معايا، هذيك هي لا بارتي باش كنهبطوا الكوفر. فالشكل ديالها جذاب بزاف، خصوصا من اللور، من القدام، من الجناب، وحتى الانتيريور حتى هو كيف ما غتشوفوا معايا فهو مبدل. عندنا لي فو دونك انتي برويار لتحت في بارشوك، بلوس لي رادار دو ريكول. ديك لا بارتي بوغ زعما الا خدمتو السوي كلاص اريا كيخرج منها الماء. لي جونط اللي كيجيو في هاد لا فيرسيون فهما الجونط 15 ماشي الومنيوم، حيت قلت لك كيف ما قلت لكم هاد لا فيرسيون هادي راه فيرسيون اونتري كاع. شوفوا لا بارتي باساجي وشوفوا لا كاليتي ولا فينيسيون غير ديال لونتري كاع. الصراحه واعره بزاف. انا كنصح اي واحد بغى تويوتا، بغى يشري بلوتو اون فواتور وتكون مزيانه على قد جيبو، يشري التويوتا اسونس، يا اما هذه يا اما الابريد. الا شريتو الابريد غيكون عندكم بزاف الامتيازات، وغتكونوا معفيين من الضريبه وبزاف الحوايج. لا كونسوماسيون ولا فواتور غادي تدوم لكم سنين ومنين. كيف ما كتلاحظوا معايا لا فينيسيون، الكاليتي ديال البلاستيك فهي مزيانه. هذوك لي بارتي ديال الفيروياج ديال الفواتور، هذه لا بارتي باساجي ماشي لا بارتي كوندكتور. كاينين عندنا هذوك لي ليد، شوفوا الخوت اونتري د غام، وكيجيو فيها لي ليد عند الباساجي والكوندكتور، وحتى لي سياج اريير فيهم هذيك لي ليد اون بلو، كيعطيها واحد لو لوك واعر بزاف. دونك غادي نشوفوا دونك لا بارتي كوندكتور، ونكتشفوا ensemble نكتشفوا دونك الانتيريور، لي زيكيبمون، تشوفوا لا كاليتي د فينيسيون كيف دايره. طبيعه الحال فهاد لي سياج هادو من الثوب، ولكن مخدومين مزيان، كتحسوا فريمون بالبونج ديالو، الكاليتي ديال البونج طالعه بزاف. فالكونتور اللي كيجينا هنايا فهو كونتور ديجيتال. كيف ما كتلاحظوا فيهم جوج هذوك العوينات بحال لي جومال. الفولون هذيك لا بلاير باكس شفتو قديداش، لا سينياتور اللي فيها اون كرو في الفولون. فالفولون واخا لونطري د غام كيجي اون كوير، وكتجي معاها اكران تاكتيل ديال 8 بوس. شوفوا معايا لا كاليتي ديال البلاستيك، شوفوا واعره فريمون او طوب. الصراحه انا هاد لا فواتور هادي عجباتني بزاف، وكنصح بها اي واحد، اي سوا راجل سوا بنت سوا مرا. هاد لا فواتور فريمون هادي زعما ما تندموش عليها.
كيف ما كتلاحظوا معايا لا بارتي ديال الكوندكتور فيها لي روتروفيزور رابطابل الكتريك 4 فيتر 4 ديال لي فيتر الكتريك الجاج كله بربعه الكتريك. دونك الكوموند ديال السونتراليزي باش تسدو وتحلوا لا فواتور من الداخل كيف ما كتشوفوا معايا. فيها لا كليم ماشي ديجيتال، فهاد لونطري كاع ما كيجيش فيهم الكليم ديجيتال ولا بيزون، ميم كتجي فيهم لا كليم عاديه كتخدم مزيان الصراحه. ديك لا بارتي راه كتشارجيو فيها التليفون، فيها الشارجور باغ اندكسيون كيف ما كتلاحظوا معايا، راه داير لكم الكونستركتور داير لكم ديال السيمان، فيها الشارج باغ اندكسيون. دونك الشاحن اللاسلكي الناس اللي كيقولوا لي هضروا بالعربيه. فموتوريزاسيون اسونس 1 لتر في تي اي. دونك 6 ديال الخيل كتاكل 5 لتر في كل 100 كيلومتر. بواطا فيتاس مانويل فيها 5 رابور، فيها 5 الفيتاسات كيف ما كتشوفوا معايا. فيها بزاف لي رونجمون عند الكوندكتور عند الباساجي الباطاغون كيف واعره بزاف هاد السياره هادي. دونك نشوفوا حوايج اخرين، نشوفوا لو توا كيف ما كتشوفوا معايا، نشوفوا السقف. دونك السقف ديالها دونك ماشي شي حاجه خاويه ولا شي حاجه، الكايتي ديالها طالع بزاف. نشوفوا نكتشفوا اونصومبل لا بارتي باساجي. مع العلم ان الكرسي ديال الشيفور مزيدو حتى اللور باش صورت لكم، وغادي نطلع هنا في لا فواتور غتشوفوا بلا كاين ليسباس. فهاد السياره تقدر تبان لكم بانها صغيره، ولكن راه كاين فيها ليسباس، كاين ليسباس زعما ديال لا فامي ديال لي جون الناس كيقراو. دونك فريمون حتى لو بري ديالها زعما الصراحه باش باديه. دونك واعره بزاف. دونك غادي نشوفوا لا موتوريزاسيون، نهضروا شويه على لا موتوريزاسيون. فهاد التويوتا ياريس كتجي فيها ديناميك بلس وديستانكتيف بلس، فهادو بجوج موتور 1 لتر في تي اي فيه 6 ديال الخيل. الضريبه ديالو 350 درهم وتياكل 5 لتر في كل 100 كيلومتر. راك نهضروا على لا توت اوبسيون اللي عامره بزاف، كتجي هيبريد الموتور ديالو اسونس 1.5 هيبريد. الضريبه معفي من الضريبه، لي فواتور هيبريد هادشي اللي فيهم زوين، معفي من الضريبه كليا. ولا بوطا فيتاس اوتوماتيك، وكتاكل غير 3 لتر، في كل 100 كيلومتر. الصراحه كننصحكم بالهيبريد في لي فواتور تويوتا هوندا هيونداي، كننصحكم بالهيبريد، كنصحكم الخوت بالهيبريد حيت كيدوم بزاف وكيعطي لا ميزون، كتعطيك لا غارونتي ديال 10 سنين ديال الغارونتي. هي الخوت ماشي 5 سنين ولا 100,000 كيلومتر، ولكن 10 سنين ديال الغارونتي، 10 سنين كيف ما كتشوفوا معايا. فهاد السياره من احسن السيارات، انا كنصحكم تاخذوا تويوتا ياريس ولا تويوتا كورولا هيبريد، ما كياكلوا والو في ليسونس ومعفيين من الضريبه. دونك نتمنى تكون تعجبكم هاد لا فيديو هادي. ما تنساوش تابوناو في لاشين، تابوناو وفعلوا الجرس، خليو لينا ان بتي كومونتير الا عندكم ان كومونتير، وديروا لينا لايك. راه فريمون كاين الجديد ان شاء الله، مازال غنحطوا لي طوموبيل ديال هوندا وبزاف د الحوايج. شكرا بزاف.